الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. السادة المستمعون الكرام والأساتذة الأفاضل وفضيلة الشيخ المشرف العام على نظام مهد الرشيد الإسلامي التعليمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي أمامكم نبذة من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. أبدأ بولادة النبي صلى الله عليه وسلم وبداية حياته. ولد النبي صلى الله عليه وسلم في مدينة مكة المكرمة في عام الفيل، وكانت ولادته نورا على نور، فقد أتى ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، فقد رباه الله تعالى على الصدق والأمانة والطهارة، فكان الناس يسمونه الصادق الأمين قبل أن يبعث رسولا. الضيوف الكرام، ثانيا بدء النبوة. وعندما بلغ صلى الله عليه وسلم 40 سنة نزل عليه الوحي في غار حراء، فجاء جبريل عليه السلام وقال له اقرأ، فبهذه الكلمة بدأ نور الإسلام، وبدأت رسالته الكبيرة ودعوة الناس إلى عبادة الله وحده لا شريك له. الضيوف الكرام، ثالثا ابتلاءات الفترة المكية. وقد لقي النبي صلى الله عليه وسلم في مكة أذى كثيرا فاصطبر عليه، ودعا الناس بالحكمة والموعظة الحسنة، فقام الكفار بالسخرية والإذى والحصار، ولكنه صلى الله عليه وسلم ما ترك الدعوة إلى الله. الضيوف الكرام، وقبل وفاته صلى الله عليه وسلم أوصى بالصلاة وبالإحسان إلى النساء وبالتمسك بكتاب الله وسنته. اللهم اجعلنا من أتباع نبيك الصادقين، وارزقنا حسن الاقتداء به، وجمعنا معه في جنات النعيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.